السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ آج کا ہمارا موضوع ایک عربی خطبے کے حوالے سے ہے جو کہ قبلہ بابا جی نے فرمایا تھا عربی زبان میں۔ آئیں بیان کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے ہمارا یوٹیوب چینل خادم حسین انگریزی والے سبسکرائب کر دیں، نیچے دی گئی بیل آئکن کو دبا دیں تاکہ جب بھی نیو ویڈیو آ سکے سب سے پہلے آپ تک پہنچ۔ اگر آپ ہمارا آفیشیل واٹس ایپ گروپ جوائن کرنا چاہتے ہیں تو میں ڈسکرپشن میں لنک دے دوں گا، وہ بھی جا کے جوائن کر لیں۔ الحمدللہ والفقہ الاکبر والجامع الکبیر لزیادات فید المبسوط الدرر الغرر بالہدایہ ومن البدایہ وإلیہ النہایہ بحمدہ الوقایہ ونقایت الدرایہ وعین العنایہ وحسن الکفایہ والصلاة والسلام على الامام الاعظم للرسل الكرام مالکی و شافی احمد القرام یقول الحسن بلا توقف محمد الحسن وابو یوسف فإنه الأصل المحيط لكل فضل بسيط ووجيز وبسيط البحر الزخار والدر المختار وخزائن الأسرار وتنوير الأبصار ورد المحتار على منح الغفار وفتح القدير وزاد الفقير وملتقى الأبهر ومنبع الأنهر وكنز الدقائق وتبيين الحقائق والبحر الرائق منه يستمد كل نار فائق فيه المنية وبه الغنية ومراك الفلاح وامداد الفتاح وإيضاح الإصلاح ونور الإيضاح وكشف المزمرات وحل المشكلات والدر المنتقى وينابيع المبتغى وتنوير البصائر وظواهر الجواهر البدائع النوادر المنزه وجوبا عن الاشباع والنظائر مغني السائلين ونصاب المساكين الحاوي القدسي لكل كمال قدسي منسي القافي الوافي الشافي المصفى المصطفى المستصفى المجتبى المنتقى الصافي عدة النوازل وأنفع الوسائل لصاف السائل بعيون المسائل عمدة الأواخر وخلاصة الأوائل وعلى آلي وصحبه وآلي وحزبه مصابيح الدجى ومفاتيح الهدى لا سيما الشيخين الصاحبين الآخذين من الشريعة والحقيقة بكلا الطرفين والختنين الكريمين كل منهما نور العين ومجمع البحرين وعلى مجتهدي ملته وأئمة أمتي خصوصا الأركان الأربعة والأنوار اللامعة وابنه الأكرم الغوث الأعظم ذخيرة الأولياء وطوفة الفقهاء وجامع الفصولين فصول الحقائق والشرع المهذب بكل زين وعلينا ما هم بهم ولهم يا أرحم الراحمين آمين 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 والحمد لله رب العالمين.